باش نسلف نسيبي راه اعتبرته خويا، ماشي نسلفو باش نقبط الادلة عليه ونديه المحكمة ونطلعو وننزلو ونقول له احقا راجلي بغى فلوسو. على انت اختي اللي سلفتيه، انت اللي اتفقتي انت واختك وقلتي اجي نسلفوه. سمعوا هاد السيد اش طرالي، قال لي يا اختي هند انايا مزوج عندي مرتي وليداتي، قال لي دخلت، قال لي عايشين عادي على قد الحال، انا خدام خدمة هي ديال راسي. المهم قال لي بغينا نبنيو واحد الدار، قال لي قالت لي اقترحات عليا مرتي نتسلفوا من عند اختي، لان اختها ميسوره، اختها عندها، اختها في اوروبا، اختها هادي. ناضت قالت لها شوفي اختي رانا باغا، لان اختها كتقول لهم تتقول لها انا معاك، يعني ملي ديروا داركم وديروا خرجوا من الكرا وخرجوا. قال لي قلت لها واخا الا غتسلفني وداك الشيء الله يجعلها في ميزان حسناتها. المهم انا كل شهر الفلوس اللي غدير معايا غنعطيهم ليها. قال لي صافي خديت من عندها واحد المبلغ، ماشي تسمعوا مبلغ راهي مبلغ. قال لي هي شنو كان، قالت لي تكتب لي شيك لان هاد الفلوس ماشي ديالي ديال راجلي كذا كذا. قال لي انا مرتي باش كانت ديك الساعة كنقررنا بان غنبنيو الدار وديك الشيء، قال لي هي الدار الساس كاين غير خاصني باش نكمل. المهم ديك فلوس الكرا غنبقى نعطيهم ليها. قال لي مرتي كانت تدخل البيت كتبقى تهضر مع اختها، كتبقى تهضر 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 وفي البيت بوحدها غير كتشوفني كيسكتوا صافي ما كيهضروش. قال لي انا هاد القضية وقتاش دير ليا في بالي تا طحت في المشكل. قال لي صافي السيدة اختها جات للمغرب، قال لي مات شي واحد من عائلته شباها ولا امها. المهم قال لي عادي مشينا للجنازة، قمنا بالجنازه، مرتي في دارهم الجنازة لان ما يمكنليش نقول لها اجي الولاد معايا، باش هي يعني المراة خاصها راحتها تبكي على خاطرها. قال لي انا هادشي اللي قال لي الولاد معايا. قال لي السيدة دورات ليا جيب لي حوايجي باش نبدل باش هادي، قال لي ديتهم ليها. قال لي السيدة ملي ديت لها الحوايج باش تبدل قال لي كتغوت عليا، قال لي قلت لك ما stress ديال امها ولا مع باها، المهم ماتوا. قال لي سكت، ما قلت ميكت عليها وسكت. قال لي انا من عادتي ما كندبش انا ومرتي. قال لي صافي خليتها، قلت الله يحسن العون. قال لي دورات لي، قلت لها شوف، دورت ليها قلت لها شوفي يا بنت الناس وطلعي لداركم، يعني راه دابا فات 40 يوم وفات طلعي لداركم. قالت لي لا انا غنمشي لعند اختي الفيلا ديالها وداك الشيء الفيرما ديالها. قال لي قلت لها لان اختي هتمشي بحالتها وخاصها توجد وخاصها تشري داكشي اللي خاصها تدي معاها وداكشي وداكشي. قال لي قلت لها ماشي مشكل. قال لي شوفي ديك الوقيته كاملة والولاد معايا، الولاد ما معاها شي. قال لي مشات اليوم المراة غتجي غدا المراة هتجي، اليوم المراة هتجي غدا المراة هتجي. اليوم قال لي نط صافي واحد النهار ما فيا ما نخدم لان الدراري كاينين في الدار. قال لي صافي جلست ديك النهار ما مشيتش ما خدمتش. قال لي المهم قال لي كيدوروا لي الناس كيقولوا لي راه البوليس كيقلبوا عليك. علاش البوليس كيقلبوا عليا؟ قال لي مشيت كنلقى عون قضائي يجيب لي ورقة ديال الطلاق، السيدة دفعات الطلاق، السيدة وانا ما في خباري والو، وانا كتقول لي جيب لي حوايجي كنديهم لها، كتهضر كنهضر معاها عادي، ما سولات في ولادها ما والو. قال لي ما قالت ولادي ما قالت حتى شي حاجة. قال لي ملي دورت ليها قلت لها، قال لي ما بقاش كدور لي، بلوكاتني. قال لي اختها بلوكاتني، خوتها قالوا لي صافي تسالى لحد هنايا خليها تعيش حياتها، هي ما تبقاش مقابلك انت وولادها وتبقى تفكر وداك الشيء. قال لي نوضوا نتوما ديروا ديك الشكل اللي عطيتكم ديال الفلوس، نوضوا دفعوه للمحكمة. قال لي دابا المحكمة في الشاك، يعني هادشي راه داز بزاف. قال لي الشاك دافعينه للمحكمة حاكمين عليا، يا اما نعطي الفلوس يا اما ندخل الحبس. قال لي دابا انا هارب. السيدة شدوها وخباوها، السيدة راه من قبل رمضان ما مسولة في ولادها، ما عارفه ولادها واكلين، ما عارفه ولادها ميتين، ما عارفه ولادها حيين، ما حنا ما عارفين اشنو، حتى حنا كذلك. قال لي السيدة ما حتى شي حاجة ما كتهضر ما كتصايب، كلها مبلوك، يعني شنو ما شنو غيديوها لاوروبا. قال لي في عائلتها وفي داكشي ملي كنسول كيقولوا لا راها باغي يدي خوتها باغيين يديوها لاوروبا، تما غتعيش حسين، تما غتكون مرتاحة تما. قال لي وهي شنو كدير؟ هي دابا ديك الفيرما اللي جالسة فيها ديال اختها هي اللي مثلا الصباغه كتوقف عليها كتخمل كدير، لان اختها ما يمكنلاش تخلي الدار هكاك، خاصها شي حد اللي يجلس فيها باش ما يدخلوهاش الشفار، باش هذه مخلينا هي. مرتو، مخلي مرتو في الفيرما ديال اختها. ملي كيكون شي عرس ولا شي سابع ولا شي حاجه، هي اللي كيديوها، كتضرب تماره وكتصايب باسم ختنا. ما كيعطيوها ما والو، على اساس بان راه مسلفين هذيك الفلوس، مسلفين راجل هذيك الفلوس، صافي خاصهم يديمردوا عليها. انا كنقول لها ديك الفلوس غياخذوهم، يعني الطريطات غياخذوهم. قال لي انايا ملي مات، قال لي الطريطه باش دفعت المحكمه، الطريطه اللي خاصني نعطي نهار اللي مات ديك الاب او الام ديالها اللي ماتوا، قال لي عاونت في الجنازه، هذوك الفلوس اللي كنت نعطي للطريطه عطيتهم في الجنازه. قال هذا هو الخطا، يعني ديك الشهر بوحدو اللي ما عطيت شي. ملي شهر على شهر تجمعوا ليا شهرين، عطيت هي شهر، بقى شهر دائما كيتساني. قال لي هي قالت لهم لا، انا بغيت فلوسي، بغيت حقي، الطريطه ديالي. المهم قال لي المهم عطات الفلوس، قال لي بغيت نتسلف ونعطي ولكن عطات عليا الفلوس. قال لي قالت لهم صافي انا بغيت فلوسي كاملين. دابا قال لي اختي هند السيدة داوها، السيدة خباوها، السيدة ما عرفتش مرتي فينا هي، السيدة ما باقا ماشي صغيرة، السيدة عندها 47 عام، المراة عندها 47 عام، المراة بوليدات كبيبرين، المراة وليداتها كيسولوا فيها فينا هي امي، الولاد وليداتها كيبكيو تيقولوا توحشنا امي، بغينا نشوفوا امنا واش حيه ولا ميته. خوتها الولاد تيقول لك صافي بعد منا، هي ما تلاتش باغاك، فينا هي، ما عندك ما دير بها، ما تشوفها ما تشوفك. علاش؟ باش ما نتصالحوش ونرجعوا لوليداتنا ونديروا. يعني انا حيت انا ما درت لها حتى شي حاجة، ما درت لها والو. قال لي دابا كنتفاجئ بان مخرجين ليها الطلاق وانا ما كاين شي، انا ما مشيت جلسه، ما حضرت جلسه اصلا، عليا recherche. هما خداو هاد الفترة هادي بان عليا recherche، ما نقدرش ندخل المحكمة غيقبطوني على ود الشاك، وهما داروا قضاو ونضاو ودفعوا الفلوس باش. قال لي واش دابا هاد الطلاق جايز بان الراجل ما دار والو، ما دار حتى شي حاجة وغيطلق يطلق المراة هباء منثورا؟ قال لي دابا انا عقلي غيخرج اختي هند، اشنو غندير؟ نمشي نسول غيقبطوني، كنقلب على مرتي ما كايناش، السيدة دفعت الطلاق وغتطلق، انا ما مسيني على حتى شي ورقة ما هذه. قال لي كنتفاجئ بان الطلاق عندها هاد السيمانة هذه، صافي غيطلقوها الجلسة الخانيه ديال الطلاق. قال لي كنسول من محاميين وكنسول، كيشوفوا لي الله يجازيهم بالخير، كيعطيو فلوس، كيشوفوا لي بان راه السيدة غتطلق الجلسة الاخرانية هي هذه غتطلق، وهو ما مسيني ما غادي ما جاي ما حتى شي حاجة. علاش؟ داروا ليه حاجة بحاجة، عطاوه الشاك، داروا ليه دعوه باش ما يدخلش المحكمة، الا مشى تدخل المحكمة غيتقبط على الشاك، لان recherche خاصو يعطي الفلوس، لان فلوس ما يمكنش تجمع ليه في نهار ويومين وفي شهر. وداروا ليه طلاق ديال المراة وبلا حتى شي حاجة، وداروا ليه بان ضاربها، وداروا ليه بان كيعنفها لفظيا وكيعنفها، كيطلب منها شي حاجة المحرمات وكيدير. قال له انا هادشي كامل ما كاينش ما بيني وبين مرتي حتى شي حاجة، ما تدرس الثانوية ما تناقش الثانوية، صفتها للجنازة، مشات للجنازة، مشات تعاون اختها، صافي عادي بحال اي مراة كتمشي تعاون، كتمشي جنازه امها ولا مع فمها، كتمشي تعاون اختها في داكشي اللي خاصها، والو. قال لي شنو بغاو مني، شنو بغاو يفركتوا بنتهم، شنو بغاو يفركتوا ديك الوليدات، ما عرفتش لحد الان، ما عرفتش انا علاش بغاوها خدامه، واش بغاوها تمشي تخدم عليهم، واش بغاوها اللي تقابل ليهم. قال لي ما عرفتش. السيد مشوكي تيقول لي بغيت غير شي يقولوا لي علاش داروا لها زعما هكا، يعني واش بغاوها خدامه، واش بغاو ديك الدراري يتحرقوا، ولكن هما راه خوالهم وخالاتهم. ما كايناش الثقة. اللي قال لك نسلف قول له سلفني لله بلا ورقة بلا جوج، الا كنتي قاد على الوراق واخا تدرتيهم، ولا كنتي عارف خدمتك شهر تعطي وشهر توقف ولا ما عرفت شنو، ما تدخلش، ما يديروش لك القالب بحال اللي داروا لهذا السيد هذا، لان راه هادشي ما بقاش كيبشر بالخير. راه وليداتها راه لا لا ما فكر ما نعرف. نتوما قولوا لي كيفاش غيمشي يقلب عليها، راه recherche. انا نقول لكم recherche، لان السيد الشكل اللي عاطي اللي عطاوه هما وبقلبهم وبغاو تبناو وبغاو يعاونوه، دابا ولاو تيقولوا ليه لا حنا بغينا فلوسنا كاملين.